لو حصل كان في تدخل سريع، الصوره اللي قدامنا بتوضح ان الجزء القداماني اللي كان فيه اصابه توقفت الاصابه، الجزء السليم بيكمل، وممكن لو في عقل يكمل. المرض الثاني بنتكلم على مرض البلد الدقيق. مرض البلد الدقيق من اشد او اخطر الامراض المنتشره في المانجا. بعض البرامج اللي بتشتغل على المانجا اللي بيبدا يشتغل كبير قوي، مزرعه قديمه ظهر فيها بدأ قبل كده، الكبير ما بيجيبش نتيجه، الكبير ده بيشتغل باقي، لازم في بدايه الشغل يكون الشغل عندنا بمبيئه دي. الشغل بكبير مش كده، ممكن في الدوره الثانيه او الثالثه، لكن مجرد ما يبدا الازهار تفتح حوالي تقريبا من الازهار بتفتح لازم تبدا تشتغل اول رشه يكون بدواء جاهز. يعني حاجه زي رمش زي التوكسين. الصورة اللي قدامكم ديت فيها سمك، بس ولا واحدة من دول فيها يمين. كل دوت برضه حط خش له عقل. يعني ممكن توصل في أحجام اللي انتوا شايفينها دي ما يكونش فيها جنين، تصل بعد كده فتوصل ل 20 6 النقطة تقول الثمار كانت موجودة واحد أو وقع، الثمار ما كملتش أساسا إن الجنين ميت. من ضمن الأمراض اللي بتيجي للثمار ممكن يبقى موجود أثناء التزيين، ما قاومش في الحمل، شرحنا شبكة الحبات البسلة بيبدا ياكل في الشريحه الصغيره اللي صار يصير، لان التربس ما بياكلش صغيره حجم الزيتونه الكبيره. بعد كده تصبح القشره جايه ما يقدرش ياكل التربس معاها حتى لو كبرت وتقلب المنظر ده. دي تسويه بتعتبر، لكن ممكن تسوي المنظر اللي ورا ده دي تترمي. لو مفيش مقاومه جيده للتربس بعد العقد ممكن يبقى عندك محصول لكنه لا يوجع. استمر المنظر ده وما تبقاش تلاقي السحب. لو كده المقاومه الحشريه تساعد العقد. حاجه رش المولد. رش المولد ممكن يسبب الأيام المزرعة يبقى فيها صوت الأيام رش المولد ما فيهاش. بمعنى ايه اللي ممكن يحصل؟ رش ممكن يخليني مع الصوت. واحد لو الضغط زي ما احنا شايفين كده بيعم المتطاير مع الهواء في صوت ضباب. ما ينفعش يبقى البشوي اللي شغال بيرش قطرات ميه او ميه تتشاف بالعين، لازم يبقى الرش في صوره شغل عشان يقدر يوصل لكل اجزاء النبات. رقم 2 المبيد اللي بيشتغل بيه. المبيد لازم يكون من شركه مضمونه، ما يعني صلاحيته مش ملعوب فيها، المكان اللي متخزن فيه يكون ما يتعرضش لحراره عاليه. ممكن المبيد يبقى صلاحيته شغاله لكنه غير صالح للاستخدام نتيجه انه تعرض لدرجات حراره عاليه اثناء التخزين. فممكن انا ارش مبيد في الظاهر ان هو كويس لكن هو فاسد، يؤدي انك تشوف منظر زي اللي قدامك، الظاهر يتحرق. المنظر يشبه اللفحه، ممكن حد يقول لك انا عندي لفحه، لكن لو بصينا على الاصليه كلها تقريبا الناس بتاعت المبيد ما كانش مبيد مظبوط، يا تركيز عالي اللي بيستخدم المبيد حافظ يعمل المبيد ممكن صلاحيه منتهى، حتى لو هو كذا مع بعض فعمل اصبحت ماده سامه لغايه المره دي معنى ايه؟ خلاص عارف الحل باذن الله فين الصور اللي ورا دي فيها نسبه عدد عاليه جدا. فالصوت اللي انا بقول حاجه ايه؟ الموضوع اللي بيساعد على التدريب على المدى موضوع الرياح. وهي موضوع مصدر الرياح. في ناس دلوقتي بتقول هو فعلا ممكن يأثر على خط المدى بيحميها باذن بقيه المساحه. إذا ميه من اول ما بيطلع ميه كويس جدا مش هيأثر على الخط، لكن يأثر على الخط اللي ان هو بيروح الحياه دي ما فيش ميه فيها حاجه جذوره تعدي تخش الخط اللي جنبه حتى لو كان على مسافه معينه. تعالى ده مش هتحسبها حوالي متر ونص وترش جدران الخندق بنحس دي جذور الخندق. بالنسبه لو حد يعرف شغل مصادر الرياح، مصادر الرياح له معدل لحساب المسافه اللي هو بيغطيها باذن الله. لو الشجر بتاعك ارتفاعه في حدود 3 متر انت بتقسم من المصادر اللي قدامك 3 متر من تحت و2 متر من فوق، وبتحسب المسافه اللي في النص وتضربها في 10 امثال. فلو الصف اللي قدامنا دوت ارتفاعه مثلا في حدود 15 متر وانا شجر ارتفاعه 3 متر، يبقى انا اللي فاضل عندي 10 في 10 يعني 100 متر. واضحه ولا؟ لو مصادر الجاذبيه اللي قدامنا 15 متر مثلا والشجر اللي عندي ارتفاعه 3 متر، ارجع اشيل كمان 2 بقى 5 من 15 فاضل 10 متر. اقصر مسافه بين الجاذبيه 10 امثال ارتفاعه 10 في 10 متر. لو شجرك اعلى وشجرك 6 متر 15 متر يبقى اللي فاضل 17 لو هتشوف المنظر ده بالك هواء حتى لو مجرد دقيقتين 2
هوا شديد وراك الشجر اللي قدامك هتلاقي الثمار كلها واقعه بالمنظر ده. والمنظر ده بتاع كل سنه جو مصر بقى مش مظبوط، بيجي لك حراره عاليه في اوقات غريبه. ممكن تلاقي في حاجات شهر نص ساعه ممكن تبهدل لك الدنيا. وممكن تلاقي المنظر اللي تشوفه بعد كده انها بتكسر الفرع كله على بعض. باختصار كسرت الفرع. فمصادر الرياح اساسي وفي فن. في نقطه عايزه الاصابه دي تاثيرها ضعيف، الاصابه دي مركز على الاسبوع لو ما تقدرش تطلع ارتفاع عالي، اقصى حاجه 3 او 4. بيبقى يعني مسكن. لكن ينفع الشجر بس بعد ما يكبر مش ينفع. الشجر ده شجر جديد واضح الانتاج وهي اول صف بعد الجذوين. الجذوين هو شجر دور على الشجر ده ينتج ومدي انتاج موجود في صنفوع. ما عندناش مشاكل لا كتير ولا في العقل ولا في مصادر الرياح. انا شخص واحد كان حضرتك يعني بعض بيقول لو في حد عنده سؤال بالنسبه للتسجيل نتكلم في التسجيل الاول. اتفضل. معلش حضرتك حضرتك اللي بتعمل ايه؟ يعني نعمل المواد دي على غير المانجا ما بينزلش اساسا. ده بيظهر ما بيطلعش. الغرض الاساسي من الازهار زي ما قلنا التسجيل بيطلع كل شهر يحش او جرب تسجيل في شهر يناير الشهر الازهار تتكشف. وكشف تتحرك ظهر اضافي مش هتحرك تسجيل. كويس مش تمام ولا تمام يبقى يتعرضوا. التسجيل ده شامل. الوضع هيحصل عليه كده مش هتفرق منه طبعا شهر يناير ولا 5 4 5 مش مانجا. هذا الظهر اللي بيطلع ده يتشال بس هي التكه كلها شغل امشي وتمشي زي قلنا شويه. لو الظهر طلع خلينا نطلع ثاني خالص شغل الشتاء هيطلع كتير ممكن في الاخر بس خلينا نتكلم سنه واللي السنه دي خلاص مختلف عن كل السنين اللي فاتت فالشغل بتاعه يختلف. الازهار اللي زي ما قلت الاول هو اصلا ما ينفعش اشعر ازرار تظهر كل الكلام تظهر كده ولا عايز انا شيء جزء من ظهر هو يعني اكبر مجموعه ازهار والسيد عشان موجود في الشجره فتجزء مره اخرى بعد 4 اسابيع. بس الامر كده شيء ظهر اللي هو رقم 2 اللي هو شويه واحد ممكن ترجع تشيل تاني او تزيد عشان برضه تدفع الشجره انها تفضل في مرحله تزيين مستمر لان الشجره وبدات تعقد ترجع تشيل حصل ناس كتير مجرد ما حصل عقد وكان التزيين في الورشات مثلا تمام بالظبط ما ينفعش المسافه دي شهر ويت اللي هو بيبدا من بعد 15 مارس المسافه كبيره جدا. التقييم الزمني اللي حضرتك بتقوله ده في الانفايرمنت بالظبط. يبقى انتوا كمان تنصحوا الناس بيزد اون ذات لازم تقول له التسجيل ماشي في 15 لا ده تسجيل في الراي. لو فضلت تقول ان 15 يبقى انت تختار الدنيا لانه هم كمان هيبقى على كده وبالتالي مش هيبقى في تسجيل هيشيلوا في مارس يبقى على فكره افضل الانفايرمنت تشينج اللي بتحصل في التاريخ مش لكل شخص يعني الناس اللي عندها مسافه وريه على السداد مالوش غير 15 كل مكان بعيد عن الاخر. السنه اللي فاتت حصل شيء مختلف بين السنه دي وكانت عدت في اخر يناير دي ثمار ضعيفه جدا حتى لو حصل عقد نتيجه تحسن الظروف الجويه لكام يوم يموت ما كملش. الوقت المناسب ان انا اقول ان انا اسيب الازهار دي بيبقى الرينج بتاعه باختصار شديد حسب المنطقه. تاريخ 15 فبراير ده تاريخ جزافي هي نقطة بس خلينا نصحصح ان تاريخ قرب وبعدين هو مكانه كان على حسب الظروف ده هو شوية انا محتاج اشيل الظهر طبيعي قدامي وعايز يعرف ده درجة حرارة الليل والنهار بينها مش كبير لان لو حصل فرق بين الليل والنهار فترة كبيرة الاجنة بتموت. يعني بقى السهر والحباية ممكن الجنين يموت. ده مسببات استخدام العقل حوالي شديد في مسببات العقل مفيش حاجة اسمها مسببات العقل. شجر انك تظهر جودتها مناسبة هيحصل عقل في وجود نشاط الحشرات هيحصل عقل كده مش محتاج فيه خط ثابت. هي الثمار هي الثمار هي اجنه ثمار طبيعي فهترش مثبت يثبت ايه؟ لو جالنا اي اصابه او اي مشاكل هو مش هيموت. الثمار التعليم ده يا جماعه غير مكتمل اجنه مضاد. كلنا جربناه لم يثبت له سبعه يعني عندنا خطوط وثبت يعني انا يبقى كل اللي هتقوله لي مثلا اعمل ايه في ديسمبر توصل طولها 7 سم استنى لما يجي الجو هيفضل حر لحد اخر ديسمبر وقولوا بس طيب خلونا يا جماعه نتكلم بدري شويه قبل الموضوع ما يحصل. خلينا نتكلم لشهرين 3 قبل الموضوع يزيد. هو اصل الموضوع ما يبتديش في التسجيل. الشجر قبل ما يخش تسجيل اساسا المفروض انا مظبط شغلي مظبط المزرعه مظبط الرش بتاعي مظبط الميه مظبط التقليم بتاعي من التقليم ان هو لما انا واضح يعني لو شكل شطحه عنده دي سنه شطحه او عنده ده كانت شطحه الشجر ده دلوقتي انا بقول له وظيفه الزرع
تبقى مشكله. الشجر لما بيكون مخزن غذاء يعني في بعض الناس عملت تحليل للاوراق اللي هو ان الشجر ظهر كويس جدا وتزييره بالكامل. الوقت بتاع الشجر اللي الظهر المبارك بيحتوي على نسبه عاليه جدا من الفوسفور رقم 1 وبوتاسيوم مكمل. الحاله الصحيه للشجر ماشي بقوه كده جدا. الشجر دوت هيظهر بدري كويس. الشجر بيتساوي زي ما هو انه تقليل. وبنيجي في الوسط التقليل جاي في الرد يقول الراحه على واحد فقط. واحد بس بحيث يفضل حوالي 13 شهور من اغسطس معايا شهر او 10 ايام فاضيين من اغسطس اول 9 بتبقى واحده بعد اصل. ده بيبقى تفريع طبعا قاصص من عقده او حاجه يحصل تفريع 2 او 3. هو ده راح السنه الجايه. لكن اخرت عن الميعاد دوت الاصناف المصريه محتاجه في حدود 6 اشهر عشان الطراح يزيد او يقطع يعني يزهر. الاصناف الاجنبيه لا، الاصناف الاجنبيه ممكن الطراح سن 90 يوم يزهر. يعني ممكن نموات شجر جديد في شهر 12 او 11 ممكن تلاقي مظهره في اخر 3. لكن الاصناف المصريه تحتاج في 6 اشهر. فلازم تعمل تقليم جاير للشجر اللي ما طرحش في اغسطس. ساعتها النقطه دي عشان ما طرحش هو مش تقليم سليم، وكان برنامج التسميد بتاعك لازم يبقى متسم بحيث ما يشجعش الشجر ان هو يقوم معاك بدري. يعني خد بالك مش ولا هنا وبعدين هيأخر الى اي مدى. برضه زي ما قلنا درجه هاي العامل الاساسي. الشجر ده